Attention هنا في المحمدية، ماشي واخده في ورزازات ولا واخده في العيون، ولا كتختلف على حسب. ولكن ثاني على ça dépend واش واكل بنادم، واش خديتها الصباح، واش عشية، واش بنادم مقلق، واش واخد شي دواء، واش كيداوي على شي مرض. ما كيتخبرش. وسمعت اول معيار. يوسف. شي poubelle. السلام عليكم، السي محمد الصلحاوي، سائق مهني مدينة المحمديه. كنشكروا هاد الناس ديال الفيدرالية الوطنية للتنمية والتكافل الاجتماعي، اللي هي في مجموعة من الجمعيات، كما قلت جمعية فتية خدت واحد المبادرة وتوشات واحد النقطة اللي هي مهمة بالنسبة للسائق المهني، الا وهي الصحة ديالو. يعني كاينين واحد المسائل اللي معروف بهم، ملي تهضر معاه دابا كيقول لك السكر، tension، كذا. هذه داروا هاد الناس هاد المبادره، كنتمناو لهم التوفيق ومسيره موفقة في هذا العمل الجاد اللي يهم المدينة بصفة عامة والسائق المهني بصفة خاصة. الاخوان ديالنا راه اللي في هذه الفيدرالية راهم كتاب محليون معنا في المدينة واعضاء في جمعيات. كانت عندهم واحد الفكرة خدموا عليها، خرجوها للوجود دابا بفضل هاد الشباب اللي كاينين، اللي كنعرفوهم. وكما كنقولوا حنا ولاد البلاد، الحمد لله راه كلشي مغربي، ولكن كما كنقولوا حنا ولاد البلاد نتمناهم. كاينين بزاف النقاط وغندخلوا معاهم حنا حتى حنا في التشاورات ونحاولوا نعطيو اقتراحات ويكونوا تما اذان صاغيه وغيمشيو بهذا القطاع اللي هو قطاع حساس، ويمكن كما قلت في واحد المنبر انه غيقدر ينافس قطاعات كبيرة وكبيره في قطاع النقل، قطاعات كبيرة وخاص غير اللي يعرف يستغلها. وكنشكروا جميع الجمعيات في مدينة المحمديه، الجمعيات الجادة والمنابر الحرة. كنشكروك السي طارق على الخصوص، اللي تعجز الكلمات، رجل مواقف، ما كنرشوش في الورد، رجل مواقف وعشناها ديك على الواقع. وكنشكرك كصفة خاصة. تحية لك اخويا طارق. السلام عليكم، معكم الإدريسي عبد الإله، الكاتب المحلي سيارة الأجرة الصنف الثاني، مستشار في الفيدرالية الوطنية للتنمية والتكافل الاجتماعي. كنشكروا الفيدرالية وأعضاء الفيدرالية على هاد البادرة الطيبة اللي كتراقب الصحة ديال السائقين المهنيين. من هذا المنبر كنشكروهم وكنعطيو الكلمة للأخ عزيز وغزاف. السلام عليكم، وتحية للسي طارق جهوية بريس على التغطية اللي صراحة فرحانين بها، لا سائقين مهنيين لا الساكنة كاملين فرحانين بهذه الحملة الطبية. وكذلك كان في إطار هذا المشكل ديال غلاء الأسعار وغلاء المحروقات، قلنا نديروا واحد البادرة ديال السائقين في هذه الحملة الطبية، وعندنا بعض الشركاء ديالنا محطينا لهم الفكرة وعجباتهم واستجبوا لهذيك الدعوة. كما كتشوفوا الحملة دازت بخير وعلى خير، ونتمناو المزيد، وتحية للجهوية بريس. السلام. السلام عليكم، معك غريبي الشريفة، المكلفة بشركة تأمينات غريبي أتلانتا سند والتابعة ل la CAT. اليوم أنا كنشارك في هذه البادرة التحسيسية والبادرة المبادرة الصحية اللي قامت بها الجمعية اللي كنتمي لها. فرحانة بزاف لأن هاد السائقين ديال الطاكسيات بالنسبة لي أنا ماشي غير clients عندي في الوكالة، ولكن كنعتبرهم أصدقاء كذلك، لأننا كتجمعني معهم سنوات عمل كثيرة، والدليل على ذلك أن تم ترشيحي من بين جميع الوكلاء الموجودين بمدينة المحمدية أنني نمثل الشركة ديالي، ونتمنى ما تكونش هذه البادرة أول وآخر بادرة بالنسبة لهذه الجمعية. السلام عليكم. نحن الآن في حملة طبية خاصة بسائقي سيارات الأجرة صنف واحد وصنف جوج، وهذه مبادرة حسنة من الناس يعني المكلفين، وكذلك مساعدة السلطات المحلية التي تمدنا دائما ب يعني مساعدات كبيرة، لا من الجماعة المحلية ولا من جهة، ولهذا فهذا عمل خيري مزيان يعني لهاد الفئة من الناس التي تحتاج من حين إلى آخر لهاد الالتفاتة الطبية. هو شيء بسيط ولكن عنده دلالة كبيرة، ونحن كمدرسة معهد باستور لتكوين أطر الصحة نشارك يعني معدات وبالطلبة الذين هم الآن في جميع المصحات الخاصة، لا مصحة الضمان الاجتماعي ولا المصحات المحمدية الخاصة، وكذلك بعض المستشفيات اللي الآن في طور يعني قريبا سيكون افتتاح مثلا مستشفى أكديطال اللي كاين موجود هنا في سميتو، هم كلهم طلبة ديالنا من فتيات ومن شبان يحتاجون إلى يعني فهم زعما مستقبل نير لهم. السلام عليكم، كنشكركم على هذه الحفلة هذا بزاف الفيدرالية، شكرا بزاف، هادشي زوين عندكم تبارك الله عليكم، شكرا بزاف. كنشكروا سي عبد الله، كنشكروا هاد الناس كلهم ديال الفيدرالية، كنشكرهم بزاف. مبادرة مزيانة، مراقبة السائق وكنشكر السي عزيز والفيدرالية لهاد البادرة الطيبة، وصراحة كيراقبوا السائق وكيهتموا به، وهذه مبادرة مزيانة.